الشرف لي والله يتشرف بذلك. الله يسلمك وقول يا الله ان الله يعزكم انه وياكم ان شاء الله جميعا. عزنا من عزكم الله يعزك. ارحب طال عمرك. على ما تحب الله يسلمك. سلامات سلامات. هاي طال عمرك احد ابطالنا وهذه ثاني اصابه له اصيب المره الاولى وتم علاجه. بيض الله وجهه. بيض الله وجهه. بيض الله وجهه. الحمد لله رب العالمين. يعني نفخر نفخر الوطن يفخر برجال اللي مثلكم. الله يطول عمرك. الله مشكله. كنت اتمنى طال عمرك شوفك. وان شاء الله ما راح معوض بعز في الدنيا ان شاء الله واجز في الاخره ان شاء الله. الله يجزاك خير. لو بروحي طال عمرك ابدا ولو الود ودي نرجع له. هذا اقل شيء نقدمه. بيض الله وجهه. لكم بس عسانا نبيض الوجه. الا وجهكم ابيض دايم. لا الا وجهكم ابيض دايم. الله يطول عمرك. كثر الله من امثالك. ما سوينا شيء طال. الله يجزاك خير. ما سوينا شيء بس. هذا اقل شيء تستحق الله. ما سوينا شيء. لكن مو مقدارك والعذر والسموح. الله يسعدك. شلون المعنويه انا؟ عالي. ترى اهم شيء المعنويه. لا العاليه. اذا نزلت المعنويه خلاص العلاج ما ينفع ولا لا يقدر. المعنويه والصراحه طبيعي. ان شاء الله. ان شاء الله. هذا اقل شيء تستحق الله يطول عمرك. والله زيارتك الله يبيض وجهك طال عمرك وجاك شرف لنا طال عمرك. الشجاعة اللي فيكم الله يعزك هي اللي ترفع معنويه عندنا الله يطول عمرك. حبناكم وانا رجل مظلي وتعودنا على الشيء هذا. ما شاء الله ما شاء الله. الحمد لله الحمد لله على كل حال. ما شاء الله ما شاء الله. نرجع لكم طال عمرك. ما يحتاج الله يطول عمرك انه وياكم شيء واحد الله يسلمك. هذه اليوم بتروح. باذن الله ان شاء الله. بكره بسلاحي على الحد. باذن الله ان شاء الله. لا حد لازم تعطي العلاج وقته الله يسلمك. العلاج ناخذه هنا وهناك. نبيك بافضل حال الله يطول عمرك. الله يسلمك. هذا قشة تستحق الله يطول عمرك. الله يطول عمرك.